مرحباً، أنا الدكتورة نور الأمل، طبيبة مختصة في علاج السرطان. اليوم سأشرح لك دواء يسمى لاباتينين، يستخدم في بعض حالات سرطان الثدي. هذا الدواء يؤخذ عن طريق الفم مرة واحدة في اليوم، وغالباً ما يستخدم مع أدوية أخرى لإبطاء تطور المرض. من المهم الانتباه إلى ما تأكلينه وتشربينه أثناء العلاج. بعض الأطعمة أو الأعشاب قد تغير من تأثير الدواء، إما أن تضعفه أو تزيد من قوته بشكل مضر. الأطعمة التي ينصح بتجنبها هي الجريب فروت، البرتقال المر، الرمان، والوجبات الدهنية جداً. أما الأعشاب التي يفضل تجنبها فهي عشبة القديس يوحنا المعروفة بالمليسة أو الهايبريكم، الزنجبيل بجرعات كبيرة، الكركم المركز، الجنسنج، عرق السوس، والثوم المركز. أما الثوم المستخدم في الطبخ بكميات معتدلة فلا بأس به. باختصار، لا تتناولي أي نوع من الأعشاب أو المكملات الغذائية دون استشارة الطبيبة. هناك أيضاً أدوية أخرى قد تتداخل مع لاباتينيب. من الضروري إخبار الطبيبة إذا كنت تتناولين مضاداً حيوياً أو علاجاً للفطريات أو علاجاً للصرع أو دواء للقلب أو دواء للحموضة. في بعض الحالات قد تحتاجين فقط إلى الفصل بين توقيت الأدوية. الدواء عادة ما يكون جيد التحمل، ولكن قد تظهر بعض الآثار الجانبية، منها الإسهال، التعب، الغثيان، آلام في البطن، اضطرابات في النوم، أو ظهور طفح جلدي. وفي بعض الحالات النادرة قد يتأثر الكبد أو القلب، ولذلك تجرى تحاليل دورية للمراقبة. إذا شعرت بحمى، ضغط شديد، إرهاق كبير، أو لاحظت اصفراراً في العينين أو الجلد، اتصلي بنا فوراً. باختصار، خذي دواءك كل يوم في نفس الموعد، تجنبي الأطعمة والأعشاب المذكورة، ولا تتناولي أي علاج جديد أو مكمل غذائي دون استشارة طبية. إذا كان لديك أي سؤال، يمكنك التواصل معنا عبر الواتساب أو عبر صفحاتنا على وسائل التواصل الاجتماعي. أنا الدكتورة نور الأمل، وسأكون دائماً بجانبك لإرشادك ومساعدتك. لا تنسي الاشتراك في قناتنا لمتابعة فيديوهات مفيدة وواضحة تساعدك في فهم العلاج والاعتناء بصحتك. شارك هذا الفيديو، فقد تنقذين به حياة شخص آخر.